السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم. جالنا أسئلة على الصفحة كتير على اللولب والأورام الليفية. جات لي سيدة بتسألني بتقول لي أنا عندي أورام ليفية في الرحم، هل ممكن أركب لولب ولا لأ؟ نظريا اللولب من أحد الوسائل اللي ممكن تزود حجم الأورام الليفية على مدى وقت طويل. يعني بعد 6 شهور لسنة سنتين ممكن حجم الورم الليفي بيزيد بسبب اللولب. بيعتمد اللولب مكانه فين. اللولب لو داخل تجويف الرحم ما ينفعش نركب، الورم الليفي لو داخل تجويف الرحم ما ينفعش نركب لولب خالص، ممنوع. لكن لو الورم الليفي داخل العضلة نفسها ممكن نركبه ونشوف رد الفعل عليه ايه على حسب حجمه. طيب في لولب اسمه اللولب الهرموني. اللولب الهرموني ده ميزته ان هو بيقلل الاحتقان اللي موجود في الرحم، وبالتالي في حالات التغدد الرحمي او البطانة المهاجرة او الاورام الليفية ممكن اللولب الهرموني يكون علاج للحالات دي، وبننصح بتركيبه. ان هو بيقلل الاحتقان، بيقلل النزيف اللي بيحصل مع اللولب، وبيقلل الوجع اثناء الدورة والوجع الموجود طول الشهر. علشان كده بنقول ان كل سيدة عندها ورم ليفي لازم تعمل اشعة ثلاثية الابعاد، نعرف عدد الاورام الليفية ومكانها واحتمالية حدوث مشاكل مع تركيب اللولب. يعني في ست تركب لولب ويحصل مشاكل، وفي ست تركب لولب وما يحصلش مشاكل وتبقى الدنيا عندها كويسة جدا. النقطة التانية، اي ست لازم بتركب لولب لازم بعد ما تركبه بشهر هتعمل سونار تطمن ان هو اللولب في مكانه وبعد الدورة ما اتحركش، وبعد كده كل 6 شهور لازم تعمل سونار ثابت لحد ما تشيل اللولب. لكن ما ينفعش واحدة تركب لولب وتقعد سنة 2 3 ما تابعتوش او ما عملتش سونار، لان ده بيعرضها لتحرك اللولب او انغماسه بعضلة الرحم او خروجه خالص من تجويف الرحم داخل تجويف البطن. المتابعة للولب والوقاية خير من العلاج.